السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرح اليوم رح يكون عن برنامج جيكسو، وهو عبارة عن موقع بيستخدموه لصناعة البازل. أنا كتبت هون على جوجل اسم الموقع جيكسو بلانيت، بضغط بعدين على الرابط الأول. موقع الجيكسو زي ما احنا شايفين هو عبارة عن موقع صانع بازل بعدة مستويات. ممكن اختار المستوى السهل، ممكن اختار مستوى متوسط والمستوى الصعب. عشان استخدم هذا الموقع بلزمني تسجيل اشتراك في الموقع من خلال الايميل. راح اضغط على تسجيل اشتراك. بلزمنا هون نحط اسم المستخدم، مثلا ورود 24. بلزمنا ايميل، باسورد، انا لست روبوت. بعدها تسجيل اشتراك. بعد هاي العملية المفروض يوصلكم ايميل على الايميل اللي انتم قمتوا بادخاله هون. انا سجلت فيه ووصلني الايميل، هيو زي ما احنا شايفين من الموقع نفسه، وراح اضغط على الرابط. تأكيد البريد الإلكتروني: بريدك الإلكتروني قد تم تأكيده بنجاح، حسابك نشيط، تستطيع تسجيل الدخول الآن. طيب أنا هيك صرت داخل الموقع. هذا هو حسابي، بقدر أغير الصورة وبقدر أتحكم في البروفايل. عشان أعمل البازل راح أضغط هون على كلمة إنشاء، مثلا اسم الألبوم تقدروا تختاروا الاسم اللي بدكم اياه. راح اسميه ورود، الظهور عام. طيب بعد هيك راح تفتح هاي الصفحة. هاي الصفحة من خلالها أنا بحدد شو نوع البازل اللي أنا بدي إياها. اختيار ملف، راح أختار أي صورة حاليا موجودة عندي على سطح المكتب. راح أحاول أختار صورة لدرس أنا شرحته قبل هيك، مثلا بالتنزيلات أنا حفظتها. لنفرض هاي الصورة لدرس اسمه الببغاء الثرثار. بدي أغير الاسم، مثلا ببغاء. بدي القطع مستوى مش سهل ومش صعب، متوسط. وهون أنا بقدر أختار شكل القطعة كيف ممكن أختارها. أنا راح أختار الشكل هذا. إنشاء. هون بحمل باللعبة اللي أنا اخترتها. أنا اخترتها هذا المستوى، مستوى صعب شوي. وانتو بتقدروا تختاروا المستوى اللي بدكم اياه. هو افضل مستوى لطلاب الابتدائي المستوى السهل. نقدر هون نعرض الصورة على الشاشة من خلال هون صورة أيقونة الصورة. نحط الصورة هون لتسهيل تركيب البازل. أنا هيك قمت بصناعة لعبة البازل. هسا بدي أحصل على الرابط اللي أنا أنشأت فيه اللعبة. بس قبل الرابط هون ممكن أنا أغير عدد القطع البازل، مثلا 100. العب ب100.
بدء لعبة جديدة، ممكن أسهلها ل25 قطعة. بقدر أحصل على المستوى اللي أنا بدي إياه. حاليا بدي أعمل مشاركة للعبة اللي أنا صنعتها. بضغط على كلمة مشاركة، تضمين، بعدها راح أشوف هون في عندي رابط جيكسو بلانيت. select the code، بعمل له كنترول سي نسخ وببعته وين ما بدي. وهذا هو الفيديو لليوم على موقع جيكسو بلانيت، وشكرا لكم.